ينعن زب ورمها العيثة القحبة، الواحد ما فلح في ثي في الدنيا هذه كان في الكلام الزايد. برثولية كرثتي انا، لا خدمة لا قدمة، نهار طول الواحد هو يتلفح، حتى القهاوي ولاو يطردوا في الزبة، الزيبة علاش يطردوا فيا؟ الواحد يدخل زو بيه يبنك بس يفتخرانتا يعمل سويقر واكسبريس يطردوه يا رسول الله. اي برا قلنا السلام. الخال تبدا تغزر للزبي هكاك، اعصر اكسبريس ونحبها مروبه الزبي تبع سكر، راك تجيبها لي ما الزبي تبدا اكسبريس كي الزبي، راني نعاودها 10 مرات راني عادي، راني كي الزب. جيب لي معاك كاس d'orange و morceau gâteau و mot de passe الويفي، واني ريكس بحث صاحبي القفصي يا جبا. برثولية باش نمشي نيكورد انا ونرتاح، تو هذه عيسى، تو هذه حياة، دي حتى الثراب اللي باش نرجع له مانيش خالط عليه، بس نيك النفة ظهر لي انا، باش نرجع النف. يا ربي سامحني، راني ما نقصدش يا ربي، اما كسوف تفح الكيل كما يقول سبونس بوب، وقفت الزنقة بالهارب يا ربي، البيبان الكل والسبابك الكل تسكرت في وجهي. يا سيبي شنو هذا اللي هبط على راسي يا سيبي؟ بريتي هكا هو زبا ناقصك انت، ركرك التي صاحبي وكريكس. شبيك لبيك، عندك برشا زبط بين صوابع ساقيك، انت تطلب وانا نعطيك. هادي ثنية سبيك لبيك وطلب ثنية تحب سيبي، ريتني نسيسي تقول لي يطلب سيبي لاباس معلم في راسك. ظاهر فيك ماكش فاهم، النجم نجي نقعد بحذاك. تفضل معلم تفضل، هي تقعد بحذاك، هي تناكت وتو نزيدوها لص. عندك شي سويقر؟ تقوم الزبي نايك بالروح، تزيد قحف في الزبي، تكسيبتي كرتابة انا على ثاري عندها 100 سنة وما فيها حتى سي الزب. انت تو تمنى اي حاجة وانا نحققها لك بالوقت. هذي تحكي بالرسمي يا معلم انت توا ولا تفضلك؟ اي حاجة اي حاجة. هاي عندك الحق في 3 امنيات وانا باش نحققهم لك ال3. يا ودي مثبت يا ولدي، يا ودي مسيس نتمنى امنية وما تحققها ليش؟ يا ودي راك كان ماكش باش تحقق لي امنياتي راني باش نسدك من لاحيتك ونبدا نزري بيك في الكياس. اوه قداكش مكرز، يتمنى فيسع خا نرجع لزبور ام صباحي يرحم والديك. بي صاحبي، الأمنية الأولى نحب صاحبي ولد سميرة تردو ديناصور، اي ولد سميرة ردو ديناصور. يا ولدي يا أخي مهبول ولا شبيك؟ توا هذه أمنية تتمنى فيها؟ يشنوا توا بتكرر ذبي؟ يسكون اللي يتمنى أنا ولا أنت؟ إذا تمنى في بلاصتي معلم وكهو. الله يبارك، توا يولي ديناصور. شبيك لبيك، بعب السرمك شم ايديك، ولد سميرة توا يولي ديناصور. يا ولدي تلموت كيفت لعبة، يا ولدي نحس في صعقة جايتني مانيش عارف زبور ما شنايا. يا سميرة صاحبي قلتلك بطل الزطلة، اغزر كيفاش وليت تشوف في روحك ديناصور، ديناصور يا رسول الله يا رسول الله. يا سميرة درش عملت من العملة يا صاحبي، درش عملت من العملة، ربي مسخك ردك ديناصور يا سميرة، هذه اخرتك يا صاحبي. الو سميرة لاباس؟ يا القفصي صاحبي انت قاعد تبعبص في البارامتر، يا القفصي كان انت تبعبص في البارامتر قول لي يا صاحبي. على انا بارامتر تحكي يا سميرة ولا ما فهمتك؟ يا القفصي صاحبي راني راكش في الدار خويا على روحي شادد جوين ونتكيف فيه، فجأة يا القفصي فجأة نركز مع فجأة يا القفصي وليت ديناصور صاحبي. يا سميرة صاحبي c'est bon تهنيت عليك، يا ديريت الموبقات لسحت لك الزق متاع مخك وليت تشوف في روحك ديناصور. يا القفصي انا نقول لك راني وليت ديناصور وانت تقول لي الموبقات ولحست لك حل ال cam يا القفصي، حل ال cam تشوف ولد سميرة كيفاش ولا ديناصور. بسم الله الرحمن الرحيم، يا سميرة شكون عمل فيك هكا؟ ريت يا القفصي يا صاحبي راني مونيك يا القفصي، كيفاش باش ندور جوانت يا القفصي بالسوابع هذم؟ فسر لي برسم ميمتك فسر. سميرة توا صاحبي تاخو تاكسي وتجيني فيسع. يا القفصي صاحبي ديناصور باش يوقف تاكسي؟ انا التاكسي اللي باش تاقف الديناصور؟ يا القفصي حل مخك يا القفصي، راك وليت تجبد للجبه، وليت تجبد برشا للجب. كيفاش هو تاكسي باش يقف الديناصور؟ يا سميرة تصرف تصرف، المهم تجيني صاحبي، ايجا جبل جبل، ايجا ما نعرفش تصرف، ايجا في الليل، المهم تجي وتسميرة نشوفوا شنو هي المشكلة. يا القفصي صاحبي هاني جايك غابة غابة، ان شاء الله صاحبي ما يعرضنيش ديناصور كبير يسخايني ديناصورة صغيرة ويهز صاحبي زاويني في الغابة. من الاول سميرة ثحالي ذبي ولا ديناصور برذولية عم الذن زيد معاك بس يفرح بيها يدي ود سميرة الفاضية هذي على الاخر تو تشوف. قل لي شنيا امنيتك الثانية؟ لحظة ذبي مثروب، ما عادش عليا وقت باش نرجع ندخل المسباحي. لحظة بركة عم الذن، ماك تعرف مازالوا زوز امنيات وما نحبش نتبوهم فيهم كيما تبوهمت في الامنية الاولى. يا رسول الله يا رسول الله، الواحد عجيب عمره ولا موكا موكا؟ يا رسول الله. يا maman regarde il y a un dinosaure maman. بري يا مراة هزي ولدك لنخرج له النار من فمي. ديناصور يا ودي تنين يا سميرة اللي خرجنا. بري يا مراة هزي ولدك وبعديني بري. بسم الله العظيم يا سميرة، شنو هذاك وليت ديناصور بالرسمي؟ يا القفصي جريلي يا صاحبي، راني ثنية كاملة وانا جاي والناس الكل تعيط ديناصور ديناصور ومقطعة مني يا القفصي. ادخل يا سميرة ادخل ادخل صاحبي فيس. عم الذن برذولية الأمنية الثانية نحبك ترد القفصي لونه أخضر، ما هو ديما يلبس برويليه ويحب اللون الأخضر ويعني باز باش يثيق عليها الفاضية هذه على الآخر، برسمك ردوا كله لونه أخضر القفصي. شبيك لبيك من تنزبور ام ريحة ساقيك، القفصي توا يولي لونه أخضر أخضر. ودي سبيك تغزر لي لاباس سيه ولا أخضر ولا إيه؟ هاي جوك أحلى جو. يا القفصي صاحبي ياك هو، أنا عملت الكمية الأولى ونفيق بروحي كان وليت ديناصور. يا القفصي راني واحل، يا القفصي شوف لي حل ماني وخيك يا القفصي. يا سميرة يسكت شوية وانت يا القفصي يا القفصي يا القفصي يا القفصي، لحظة خلينا نشوفوا حل. يا سميرة بالك اللعبة اللي تكيفتها حطولك فيها حكاية صاحبي. برسم ميمتك شنية هالحكاية اللي باش تردني ديناصور؟ شنية فسر لي القفصي شنية هالحكاية اللي باش تردني ديناصور؟ يا رسول الله يا القفصي صاحبي ظهر فيك انت زادة في بداية ديناصور، راك بديت تخضار يا القفصي. يا سميرة صاحبي شنية الحكاية؟ برجولية وسميرة انت صاحبي عديتني، شم جايبك بحذايا وانت ديناصور؟ يا القفصي فما ديناصور يعدي صاحبي، انا هو الديناصور باش نعديك ونردك ديناصور كيف يا القفصي عليها؟ مش قلت لك راك تجبى في راسك يا القفصي؟ والثميرة ولا ديناصور والقفصي ولا لونه اخضر، يالكك يا الذبة من لا ذن ذي ومن لا ذو عليه برذولي. هايا كمل الأمنية الأخرى وخلينا نمشي نايك على روحي، مامستك وملا أمنيات عندك. تعرف أغنية زنزون؟ أمنيات كان مرارك زيد الكيس، خبي ليك الفيس، حط لك الريس، تعرفيها صاحبي هذيا؟ بيه عم الزن، الأمنية ذي خممت فيها بالكدا بالكدا، مانيش باش نخسرها زملة. عندنا صاحبنا اسمه سلومة، ردونا خنساوي. كيفاه نردولك خنساوي؟ فما برشا انواع في الخنساويين. تتصرف عم الزن تصرف، ردوا يلعبها ردوا. تو هذه أمنية تمنى فيها لصاحبك. اخدم نايك خدمتك واسكت لانيك نحكيلك المصباح في ذقك. يا القفصي صاحبي هيا فيسع نقطعه من هوني قبل ما يرانا ابوك. يا ولدي وين عنا باش نمشي واحنا حالتنا هكا؟ يرانا بابا ولا يراونا العباد؟ يا سميرة برسمك برح الباب صاحبي. يا القفصي يا اخي تتقوح بصاحبي، عمرك شريت ديناصور يحل في الباب؟ في هذه عندك الحق يا سميرة. عجب الوجه هذا مش غريب عليا. تفضل اختي اش تحب؟ عيط لي القفشي عايشك، عيط لي القفشي. استنى ساعة، مش انتي شلومة؟ يجي عمبو القفشي، ريت انا من اليوم اشمي شلومة، شلومة هيجي ما عادش تعيط لي بيها، شلومة دخلولي من اللوتة وشلولي للجرجومة، احيت. ما قل حياك ولا ما تحشم، ربي خلقك راجل وانت تحب توبن بالسيف. تف. يا قشاي كلم الجمعية يا قشاي، تنوريك يا عم بولقفشي كيفاه. معناها الميبون ما يعيشش في تونس، حتى ميبون يدبر في راشه لا يشرق لا يخطف، يقولوا امه انتوما بالحجرة. نرضع في بشولة انا ندبر في راشي انا، تقحب عليا انتي خمج هذوما. بسم الله الرحمن الرحيم. دخلت باش نقول لك يا القفصي اخرج راهي تناكت لبرا، دخلت نلقاها مناكة لداخل. اش فما يا القفصي، شبيه لونك هكا؟ وشكون الديناصور اللي قاعد بجنبك؟ يا بابا لحظة اتو نفسر لك. هيا القفصي فسر له صاحبي، قل له ود سميرة كان قاعد يلقى روحه موكا موكا. يا بابا راهي صارت لنا غريبة ورانا لتوا مازلنا مانيش فاهمين شنيا الحكاية. مانيش ناشيك يا عم بولقفشي، مانيش ناشيك، او كلمت لك قشاي باش يكلم لك الجمعية، تو تشوف يا عم بولقفشي. قفشية هكا قفشية تخون شلومة مع ديناصور، تخون في شلومة حطيت فيك حبي وأحلامي وآمالي، هكا قفشية. يا القفصي صاحبي ظهر لي ديناصور أرحم أرحم برجولية، نحمد ربي اللي جيت ديناصور صاحبي ما جيتش كي شلومة. يا سميرة صاحبي فما لغة قاعدة تصير راني ما فهمت منها شيء. عم الزني يا ودي مشيت طلعت تحسي فيه وما حققتليش الامنيات نتاعي. جوك باهي ما تخافش، وتوا يلزمني نمشي. ودي راني كان نلقاهم تبدلوث راني نحكي لك زبي في البراد نتاعك ونبثول عليك. يا ولدي تهنى قلت لك مريقل. يا ولا حوال يا ولادي، اش عملتوا من عمله باش وليتوا هكا؟ هاد شميرة قل لي بلي الديناصور نتاعو كبير ولا صغير؟ يا شلومة الحقيقة راني مازلت ما شفتوش، اجا صاحبي اكتشف وحدك. هيا اسكتوا عليا الناس الكل، خليني نشوف لكم حل ونخرجكم من المصيبة اللي انتوما فيها. استنى ساعة يا اخي، جابا وينو؟ ايه بالرسمي الولاد، يا اخي جابا وينو؟ تطلعش صارت له حاجة حتى هو. الزبي يا الذبة من الأمنيات برتولية عندك الذبة ما يتمناهم حد صاحبي هذوما الذب، ودي زنتناك في راسه يقول لك من الأمنيات منين يجيب فيهم الذب. خلينا نمشي تو بحث الولاد نشوف حكاية عم الزنة ذي بالرسمي ولا يحكي فيه. كان يطلع يحكي فيه أو البراد عندي في الساك أقسم بالله ما نركحوا فيه بالمثبت أنا والولاد. قفشية ما قلتليش شقولك في الروبة نتاعي عجبتك؟ قفشية ارخف روحك شوية، شبيك كبش علينا روحك، ما تقوليش نتاعك ولا اخضر جيادة. عيستوي قلصونك شلوم، عيستوي ناي قلصونك. ربي يستر شنيا هالمصيبة اللي مازالت جاية. هيا الحمد لله عليك يا جبا كيما صار لك شي وجوك باهي مكش كيما الجماعة اللي لداخل. ولا ما يومنيك عم الذل. يا تشاميرة كلم الجمعية يا تشاميرة، الميبون ما يعيش في تونس يا تشاميرة، كان الرجال تونس بكل رجال يا تشاميرة. وسميرة صاحبي حلوة ديناصور ها تقاولك في الذب. يا جبا صاحبي راني ما فهمتكش. قفتي بالولاية صاحبي قلت ذبة منيك اما تحب صاحبي اللون الاخضر والفافيت هاك صاحبي وليت اخضر. يا جبا يا اخي فاش قاعد تحكي؟ يا اخي عندك يد في الموضوع هذا ولا كيفاه؟ سلومة صاحبي قديش راضع من بثولة اليوم؟ يا جبا كلم الجمعية يا جبا، علاش هكا يا جبا؟ يا جبا شنية الحكاية؟ برجولية قفتي قبيلة انا ركت في ثنينة ويعمل هكا يهبط عليا بريد صاحبي، انا هزيت البريد وخرج لي الزن خويا قال لي صبيك لبيك عندك الحق في 3 امنيات اطلب تحب وانا نحقق لك. حبيت صاحبي نفدلك معاكم شوية قلت له سميرة ديناصور، وقلت له القفصي يردوا اخضر ما هو يحب البرويليه واللون الاخضر يردوا اخضر، وسلومه ما طحان حبيت صاحبي يردوا طحان وميبو. يا للزبي صار الحكاية هذه الكل من عندك انت جاية يا جبا برا، الله لك بارك لك. وينو المصباح جبا؟ يا انا المصباح فيسع. القفتي صاحبي ما تكرز صاحبي، هو عندي المصباح في الكرتابه قفتي من غير ما تكرز يا صاحبي. يا رسول الله يا جب، يا رسول الله رديتني ديناصور يا جبا، علاش صاحبي؟ مش فراشة مش نمر مش سيد، نكتني ديناصور يا جبا، ربي يهديك يا صاحبي. يا جبا شعبي كلم الجمعية يا جبا، راهو الميبون تناك يا جبا في تونس، ما يعيشش، مش خالط على رضعه راهو الميبون يا جبا في تونس. كلم الجمعية يهديك. هاي ما يتحرك حد من بلاصتو، انا باش نلقى لكم الحل. جبا هات لهنا المصباح. شبيك لبيك الهلفوت بين ايديك، مس وبعبس روحك تو نجيك. بقات امنية واحدة بونوس، ما عادش نحقق حتى امنية à part الامنية هذه. يا بابا يهديك، ظهر الامنية شنية اللي باش تتمناها؟ هكا توا يا القفصي الناس بوجوهها راهو. لحظة بركة تو تشوف كيفاش باش نرجعكم كيما كنتو وخير من اللي كنتو زادة. هيا عم الجن ردنا كرز واعطينا برشا فلوس. هذم زوز امنيات مش واحدة يا حاج، اما بما انك راجل كبير انا باش نحققهم لك الزوز مع بعضهم. يا رسول الله يا رسول الله، يا جن متاع زبي خليتني ديناصور. علاش تبدل في واحد عقاب عمره ولا خسية يا معلم؟ يا عم القفصي نيكو بيهم الفلوس واحنا الكلنا ولينا كرارز. يا بابا علاش تقول له نحبوا نوليو كرز يا بابا؟ راك قلت له عطينا برشا فلوس وكهو، علاش هكا يا بابا؟ شنعملوا بيها الفلوس هذه الكل واحنا كرارز مطيشين هكا؟ يا قشي كلم الجمعية يا قشي. يا عم القفصي ما لقيت ما اتمنى يا عم القفصي. تو هذه امنية اتمنى فيها يا عم القفصي. عليه عجبوك الامنيات متاعك اللي تمنى فيهم؟ على الاقل هانا كرز وهانا برشا فلوس. يزيبي الوليد فم حد في الدار، زعما وينو القفصي مش في الدار؟ عمو القفصي ساعة مش عويد والزبي ما يقعدش في الدار. يا سميرة حل باب صاحبي حل. يا القفصي حتى بال logique ما تجيش هذه، كرزة تحل في باب يا القفصي كرزة. يا برجولية الولاد باش ننقز من الشباك انا، يطلعش القفصي صارت له حاجة. برجولية الولاد باش ننقز انا صاحبي. يزيبي شنيا الفلوس هذه الكل يا ودي، حتى في المسلسلات ما راهيش الفلوس هذه انا برجول. وشنيا هذه الكرارز مطيشة، شنيا الحالة هذه؟ القفصي تاجر في الأعضاء زعما. برجولية نعرف الأعضاء غاليين، أما أنا برجولية باش نيك الفلوس ونقطع على روحي. يا بخا تحط كسرتك على الفلوس تو نقصها لك. يزيبي كرارز وتتكلم زيادة؟ ظهر فيهم غاليين برشا هذوم. منيكا الوليد باش نبقى ندور ب sachet متاع كرارز انا منيكا صاحبي، sachet بلا فلوس صاحبي وديما يمشي. ياك هو ختامها مسك، بخا باش ينيك الفليسات ويقطع. وانتوما اللي عجبته الحلقة متاع اليوم ما ينساش باش يعمل لنا j'aime ويخلينا commentaire، واللي مش عامل abonné يعمل abonné. هيا برا نستو.